قصة اليوم عن شخص كان يعاني من عدم الثقة بالنفس، وهاجسه الوحيد بالحياة هو إنه يعمل أشياء تخليه يظهر بمظهر البطل قدام الناس. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من جزيرة لونج آيلاند بولاية نيويورك الأمريكية، وهي المنطقة اللي ولد فيها بطل القصة ريتشارد أنجيلو بتاريخ 29 أغسطس من عام 1962. ولد ريتشارد بعائلة متوسطة لأبوين بيشتغلوا بمجال التعليم. أبوه كان يشتغل موجه بإحدى المدارس الثانوية بمنطقة لونج آيلاند، أما أمه فكانت تشتغل مدرسة لمادة الاقتصاد. من لما كان صغير كان ريتشارد يعاني من مشكلة عدم الثقة بالنفس، لهيك كان يحاول إنه يعمل أي شيء ممكن لحتى رفقاته بالمدرسة ومدرسينه يمدحوه ويثنوا عليه مشان يزيد ثقته بنفسه. ومع الوقت تحول هالشي لهاجس بالنسبة له. تخرج ريتشارد من المدرسة الثانوية عام 1980 والتحق بعدها بكلية فارمينغ ديل ستيت لدراسة التمريض. كان ريتشارد طالب متميز وصار محل تقدير كبير بين زملائه ومدرسينه بالجامعة، وقدر يتخرج منها بمرتبة شرف. أكبر هاجس كان عنده هو إنه يحصل على ثناء من الناس اللي حوله، وإنه يظهر بعيون الكل على إنه بطل، لدرجة إنه حياته كلها صارت بتتمحور حول هالفكرة. هالشي كان له انعكاس على حياته بشكل كبير. بعد التخرج من الجامعة قرر إنه يلتحق بالكشافة. قدر يحصل على رتبة النسر للكشافة، وهي أعلى إنجاز ممكن يحصل عليه أي شخص بيلتحق بالكشافة الأمريكية. من الأشياء اللي عملها ريتشارد كمان إنه تطوع بقسم الأطفاء للمتطوعين بأصغر سن ممكن. الإنجازات اللي كان يحققها ريتشارد بحياته سواء بالجامعة أو بالكشافة أو بالأطفاء خلته يحظى بإعجاب الناس اللي بيعرفهم، سواء أصدقائه أو جيرانه. بس بنفس الوقت ما كانت كافية لحتى يتخلص من المشكلة بشكل نهائي. كان يفرح لما يسمع عبارات الثناء والمديح من الناس ويحس بشوية ثقة بالنفس، بس هالشي ما كان يستمر إلا لوقت قصير، وكان يتلاشى تدريجيا مع مرور الوقت. على الصعيد المهني اشتغل ريتشارد بعد التخرج كممرض بأكثر من مشفى بلونج آيلاند، حصل منهم على خبرة عملية. بإبريل من عام 1987 لما كان عمره 25 سنة انتقل لمشفى جود سامريتان بنفس المنطقة. الهاجس القديم بأنه يظهر بمظهر البطل استمر معه خلال فترة شغله بالمشفى. كان يحاول يلاقي طريقة يتميز فيها عن بقية زملائه الممرضين، بس كان يلاقي صعوبة بهالشي. طريقة عملهم كانت واضحة، وكل زملائه كانوا يأدوا واجباتهم على أكمل وجه، وتقريبا ما في شي ممكن يخلي حدا منهم يتميز عن التاني. لهيك حاول ريتشارد إنه يلاقي طريقة تخليه يظهر بمظهر البطل بالمشفى لحتى يكسب ثقة بنفسه. وفعلا بعد التفكير قدر يوصل لخطة أقل ما يقال عنها أنها خطة شيطانية وبنفس الوقت غبية. شو هي هالخطة؟ الخطة أنه يحقن بعض المرضى بعقاقير طبية ما أنهم بحاجة إلها وبجرعات محددة تخلي حالتهم الصحية تسوء، ولما يصيروا على وشك الموت يتدخل هو ليساعدهم ويظهر قدراته البطولية ويبهر المرضى والطاقم الطبي بخبرته. ما فكر أبدا شو ممكن يصير لهالمرضى إذا ما لحق ينقذهم. كل تفكيره كان محصور بأنه يظهر بمظهر البطل. شغل ريتشارد كان بالجناح المخصص لمرضى القلب والحالات اللي بتتطلب عناية كبيرة، ووقت دوامه كان ليلي من الساعة 11 المساء للساعة 7 الصبح، وهالشي ساعده بشكل كبير على تنفيذ خطته. أما الحقن اللي خطط أنه يستخدمها فهي خليط من عدة عقاقير طبية. أول عقار هو مركب البانكورونيوم برومايد اللي يستخدم عادة كمرخي للعضلات، ويستخدم كمان بعمليات القتل الرحيم أو الإعدام. العقار الثاني هو مركب 6 موثونيوم كلورايد يستخدم بالتخدير العام. أما العقار الثالث فهو ملح كلوريد البوتاسيوم وكمان يستخدم للإعدام. كانت الخطة أنه يعطي كل مريض الجرعة المناسبة له واللي بتخلي حالته تصير أسوأ لحتى يتدخل وينقذ حياته قبل ما يموت. بدأ ريتشارد بتنفيذ خطته. دخل على غرفة مريض بقسم أمراض القلب وأعطاه حقنة بالوريد وقال له أنه هاي الحقنة رح تخليك تشعر بتحسن. وللأسف المريض مات بعد وقت قصير قبل ما يلحق ريتشارد أنه يتدخل وينقذه من الحقنة المميتة. ورغم اللي صار ريتشارد ما فقد الأمل من خطته المجنونة ونفذها مع مريض تاني، وللأسف
كمان مات قبل ما يقدر ينقذ حياته. ما استسلم، نفذ الخطة مع شخص ثالث ورابع وخامس وعاشر. بعض المرضى كانوا يموتوا، وبعضهم كان يتم إنقاذهم من قبل ريتشارد. اللي كان يصير بمعظم الحالات إنه المرضى يحسوا بالخدر وبصعوبة بالتنفس، وهالشي كان يخليهم يلاقوا صعوبة كبيرة بالتواصل مع الممرضين. لهيك جزء منهم كانوا يموتوا حتى قبل ما يلحقوا يطلبوا مساعدة. وريتشارد بدوره ما كان يتدخل ليساعد حدا بدون ما يطلب مساعدة، لحتى ما يثير الشبهات حول نفسه. قدر ريتشارد من خلال هالخطة إنه يكسب احترام زملائه ويظهر بمظهر البطل قدامهم، بس هالشي كان على حساب أرواح ناس أبرياء ما لهم أي ذنب. بدوا الأطباء بالمشفى يلاحظوا ارتفاع نسب الوفيات خلال الأشهر الأخيرة من عام 1987، وهالشي كان غريب وما له تفسير، خصوصا أنه عدد من الوفيات كانوا مرضى عملوا عمليات جراحية ناجحة وتجاوزوا مرحلة الخطر، وما كان في سبب واضح لموتهم. حالات الموت المفاجئ للمرضى خلت إدارة المشفى بحيرة من أمرها، والحيرة بلغت ذروتها بتاريخ 11 أكتوبر من عام 1987، لأنه بهاليوم بالتحديد ماتوا مريضين بعد إجرائهم لعمليات ناجحة. بس هالحيرة ما استمرت لوقت طويل. بنفس اليوم صارت حادثة غريبة بالمشفى، وهالحادثة وضحت الإجابات على تساؤلات كتيرة. شو صار؟ كان في مريض بالمشفى عمره 73 سنة واسمه جيرولامو كوكي. دخل لعنده ريتشارد، ومثل ما بيعمل بالعادة عطاه حقنة من حقنه المميتة، وقال له إنه هالحقنة مشان تتحسن. بدأ المريض يحس بأعراض غريبة بعد الحقنة، ومباشرة اتصل بالممرضين ليساعدوه. كان ريتشارد مشغول بهالوقت، وإجوا زملائه وساعدوا المريض. حاولوا الأطباء يربطوا الشي اللي صار مع جيرولامو بحالات الوفاة المتكررة بالمشفى، لهيك أخذوا منه عينة وحللوها، ونتيجة الاختبار كانت صادمة بالنسبة لهم. النتيجة بتأكد إنه جسم المريض بيحتوي على عقاقير طبية خطيرة ما تم وصفها إله ولا بتناسب حالته، وهالعقاقير هي بانكورونيوم بروميد وسوكس ميثونيوم كلورايد. إدارة المشفى خبروا الشرطة وبدأت التحقيقات بالقضية. لما المحققين سألوا المريض، حكى لهم عن الممرض اللي عطاه حقنة. قال لهم إنه ممرض بدين، إله دقن وبيحط نظارات. ولحسن الحظ هالمواصفات كانت ما بتنطبق إلا على ممرض واحد، هو ريتشارد أنجيلو، لهيك صار المشتبه فيه الوحيد بالقضية. لما فتشوا خزانته بالمشفى لقوا فيها العقاقير الطبية اللي كان يستخدمها، ولحتى يتأكدوا أكتر فتشوا بيته ولقوا فيه كميات أكبر من نفس العقاقير. تم إلقاء القبض على ريتشارد أنجيلو، وبالتحقيق معه أنكر أي علاقة له بالموضوع. بس بعدين تم فحص عدد من جثث المرضى اللي ماتوا بالفترة الأخيرة، وتبين وجود آثار فيها لنفس العقاقير الطبية. وكمان تم فحص عدد من المرضى اللي كانوا على قيد الحياة، وجزء منهم كان في آثار لهالعقاقير بجسمهم. شهادة المرضى اللي كانوا على قيد الحياة كانت كلها مطابقة، وكلهم قالوا إنه في ممرض أعطاهم حقنة لحتى يتحسنوا، وكلهم شهدوا إنه ريتشارد هو هالممرض. بالنهاية ما كان في خيار قدامه إلا الاعتراف. اعترف بتسميم عدد كبير من المرضى. خلال فترة 7 شهور قضاها بالمشفى حقن 35 مريض على الأقل، مات منهم 10 مرضى. لما سألوه عن الدافع اللي خلاه يرتكب هالجرائم، كان جوابه: أردت أن أخلق حالة ما أسبب فيها ضائقة تنفسية أو بعض المشاكل للمريض، ومن خلال تدخلي أو اقتراحي أبدو بمظهر الشخص الذي يعرف تماما ما يفعله. لم يكن لدي ثقة بنفسي، كنت أشعر دائما أنني لست مؤهلا بما فيه الكفاية. فعلا معه حق، هو ما كان مؤهل أبدا. رغم معرفته بخطر العقاقير إلا أنه كان يستخدمها، ورغم موت أشخاص أبرياء بسبب هالشي ضل مصر أنه يستخدمها. خلال فترة محاكمته رفض ريتشارد الخروج بكفالة، وسبب رفضه أنه تعرض لعدة تهديدات بالقتل من ذوي الضحايا في حال خروجه من السجن. استمرت محاكمة ريتشارد لمدة 2 سنين، وأدين بعدة تهم، منها تهم القتل والقتل من الدرجة الثانية. بتاريخ 25 يناير من عام 1990 انحكم على ريتشارد أنجيلو بالسجن لمدة 61 سنة، وهو موجود حاليا بسجن كلينتون ببلدة دانيمورا بولاية نيويورك. دخل السجن وعمره 27 سنة، وإذا ضل عايش رح يطلع منه وعمره 88 سنة.
هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.